مملكة مملكة. من الحضرة وبركانا من الحضرة، بركانا من العورين وبركانا من عباس. يا تبون يا تبون والموظف راه مغبون، يا تبون يا تبون والموظف راه مغبون، يا تبون يا تبون والموظف راه مغبون. نحن اليوم في وقفة احتجاجية للظلم الذي طالنا ولهذا وللتعسف في استعمال السلطة من طرف المدير، من طرف المدير أقولها وأعيدها. هذه الرسالة نوجهها للسيد المدير العام لأننا تعرضنا للحقراء من طرف المدير. احنا رانا كيما نقولوا خدامه هنايا، نبذلوا الجهد بالنفس والنفيس، رانا نظلوا نخدموا، عندنا مشاكل مع الشعب، نخدموا تحت الضغط. احنا باه يكرموا ولاية سعيدة، احنا كلاسينا الولا في المصيف au niveau national، كافئونا قلعونا من المردوديه، هذا هو جزاء الانسان اللي يخدم، ماهوش كاع حاسبين علينا. وحنا رانا نسيروا في ولاية شحال فيها سعيدة وشحال فيها 16 بلديه يسيروها 7 تاع الناس. راه علينا الضغط، احنا ما كانش كاع اللي فينا، الوالي يرسل، شاف الدائرة يرسل، الحافظة العقارية، الخدمة، الضغط يوميا. النهار تالي شا تلقى تخدم بسيط في المالية، البنوك نواو غير باهي يقرفوا غير نواو، زادوهم نواو نهار الخميس السبت اللي زادوهم. حنا رانا وزارة سيادية، ما نخلصوا bonification تاع السيادة، ما عندنا كيما نقولوا حماية، ما عندناش حماية مع الشعب. حنا نخدموا في مناصب حساسة ملغمه، ونهار الخلصة salaire de base ما كانش، خدام غير يسقسيك خدام هنا تقول واحد يخلص 3 ملايين ما يامنكش. حنا مخير فينا العساس يخلص 2 ملايين 3 ملايين تخدم في المالية، علاه هما الفوق يخلصوا مليح وحنا ما يسمعوش بينا خلاص. هذا مازال فيها وقت الاستعمار. حنا الشوافره، رانا محقورين، ما عندنا والو، les ordres de mission تاعنا ما نخلصوهمش. كي تقول له يقول لك ما كانش دراهم، الدراهم هذو يجيبوهم ماش عمي راهم يجيبوهم. الاشكال تاعنا رانا محقورين، حنا في تعسف اداري، ما عندناش الحق. حنا شوافره ما عندناش الحق. دوك حنا راه نهضر معاك في دروك، دوك من بعد يخطوا لي تخطيطه خاش انا غير انسان. احنا كتشوف رانا نعانوا بعده مشاكل من بينها المردوديه اللي تفاجئنا بها بلي ناقصه بالبزاف، ما علموناش ما السبب، ما ناش عارفين لحد الان السبب. كاين des agents دايرين بلي باش تقاضى حتى المبلغ راح لقى مبلغ بالنص ماشي فايت النصف. ما حوسوا علينا لحد الان، رانا في ساعتين اضراب، ما كاش اللي سقسى علينا، ما كاش اللي جا كمسؤولين، ما حاوروناش، ما استفسروا على مطالبنا. Non seulement رانا نعانوا في هذا المكان، راك تشوف انا في l'exil، عندنا ما كاش امن في الصيف، على بالك بلي يدخلوا عندنا الخيان ومهابل l'exil، parce que حنا رانا غير من السوام هنا.